شوف لأي درجة كان فعلا هناك في غلو وتعنت من التعاليم الكنسية، ولذلك تم برهنت أن هناك بعض التعاليم الباطلة بالضرورة، وبالتالي تم التراجع الضروري من قبل رجال الدين المسيحيين. الآن يراد في الحرب بين الإسلام وبين العلمانية أن يحدث نفس الشيء، وبعض الناس اللي قلنا إنه قواهم خارت وعزائمهم فرطت صاروا يرجعون يتلبسون بنفس الأساليب التي رجع يتلبس بها بعض المسيحيين في تلك الأزمنة، إنه أعادوا تأويل المسيحية، إما تبرؤوا من بعض المسلمات أو أعادوا تفسير بعض النصوص تفسيرا مغاليا في التأويل، بحيث إنه اللي بيشوفه بيقول والله بعيد، هذا مستحيل يراد. التفسير الذي هو مغالي في التأويل ولا تدل عليه قوانين اللغة، هذا اسمه إيش؟ مش تأويل، هذا مش تأويل، هذا تحريف جديد. وقعت المسيحية في تحريف جديد تلو تحريف، ويراد للإسلام أن يقع تحريف بعد تحريف بناء على إيش؟ على دعاوى إنه في أشياء علمية تعارضها بعض المقولات الدينية. هذه هي الحرب التي نحن نخوضها الآن. مجرد أن نتعرض لإعادة تأويل الدين والتراجع عن بعض البديهيات في الدين التي نقطع عنها ضروريات وقطعيات، هذا اسمه إيش؟ انهزام للدين. لا نستطيع أن نسميه إلا بهذا الاسم. واضح كيف المسألة؟ أما لا يجوز أن يقول واحد إنه والله أنا الآن بعد 14 سنة تبين لي والله إنه اليهود والنصارى غير مكلفين بشريعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صح النوم بنحكي له. الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش يعرف إنه النصارى مكلفين، وإنت زي ما بيحكوها يعني حوطك بالله، يعني عرفت؟ صح النوم عرفت؟ الرسول صلى الله عليه وسلم ليش بعث إلى هرقل وليش قاتل وليش كذا؟ بيهمش، ما يخليهم بحالهم. صح؟ انت عرفت؟ هذا اسمه إلحاد في الدين. القول انه انا الان اكتشفت بعد 1400 سنة انه اليهود والنصارى غير مكلفين بشريعة سيدنا محمد، يكفيهم ان يعتقدوا بايش؟ انه نبي بس، لا انه نبي بس، نبي وابقى على ما انت عليه. هذا إلحاد في الدين، لا استطيع ان اسميه باي اسم اخر. اذا اردنا انه بحسب قوانين العلم هذا إلحاد وزندقة، مش إلحاد بمعنى يلحدون في أسمائه فقط، بل هو أشد من ذلك. لاحظ كيف المسألة؟ وإن صور بدعوى الاجتهاد، ما هي كلها دعاوى اجتهاد هذه، لكن يجب علينا أنه عندما نناقش مثل هذه المسائل، هذه مسلمة في الدين يا إخوان، ضرورية من ضروريات الدين، أنه كل البشر مكلفون بشريعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بالشريعة التي ظهرت على يد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لا معنى لأن تقول أنه والله لا، في بعض الناس معفو عنهم. بأمارة إيش بهم مش معفو عنهم؟ ما هو الدليل على أنه يعني وكل الدنيا كل الدين بما فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان يعرف؟ عيب، يعني هذا الكلام عيب. الذي يسلم بهذا هذا في الحقيقة يهدم الدين بدعوى الإصلاح. كيف البروتستانت قالوا إحنا نصلح إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. هي هيك بالضبط المسألة. وكل فيما في حدا بيجي بيحكي لك أنا مفسد، يا سلام، في حدا داعية بيجي بيحكي لك اعلم أنني من المفسدين، لا مش هيك بيجي بيحكي، بيقول لك ألا إنني من المجتهدين، كلكم أغبياء، أنا اللي بدي أفهمك كيف الدين. هيك كلهم دعوهم هيك، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. هيك المسألة بالضبط. هذا هو القانون القرآني، وهذا هو قانون حقيقي. فأنا أرجو أن تنتبهوا إلى مثل هذه المسائل يا إخوان، مسائل خطيرة جدا. إذا تراجعنا عن مثل هذه البديهيات والضروريات في الحقيقة هذا هدم للدين. أنا شخصيا إذا علمت أنا شخصيا سعيد فودة أقولها بصراحة، إذا علمت أن هناك شيئا خطأ في الدين أنا لن ألجأ إلى تأويل الدين، سأترك الدين. إذا في شيء في الدين هو من الدين وهو قطعا الدين قال به ثم تبين لي أنه باطل، ما فائدة أني أظل منتمي للدين؟ لن ألجأ إلى تأويل الدين. إذن هذا الدين هو باطل. أما أن أقول تبين لي خلافا لنبي الإسلام
وخلافا لكل الأمم التي ظهرت في إنه الدين الذي كانوا يعتقدون به هو ليس هذا كبيرة، هذا شوية صح؟ لن ألجأ إلى هذا الأسلوب. وضحت؟ فلنكن إيش؟ صريحين مع أنفسنا، شوي نحترم أنفسنا. هذا عبارة عن هدم للدين لكن بصورة الإحسان. هو نفس شغل المنافقين والزنادقة، الزنادقة والمنافقون الذين كانوا يقولون يعني للناس إنه إنما نحن مصلحون، بس هي هيك بس المسألة. والله سبحانه وتعالى أعلم. أنا أرجو إنه تنتبهوا لهذه المسائل، ولا يعني يثيركم، يعني لا يعني أن لا يثيركم، أن لا يكبر في نفوسكم إنه تقولوا فعلا الذي يقول هذا الكلام هو ملحد. ملحد ملحد. وضحت كيف المسألة؟ هذه زندقة باطنية ملوثة. واللي بده يقول غير هيك بيكون هذا إنسان شوي إما سياسي بيلعب بالسياسة. إحنا مش سياسيين يا سيدي، إحنا بنحكي بالعلم. أنا بحكي بالعلم. واحد سياسي له تأويلاته، لكن واحد بيحكي باسم العلم هذا أيضا مختل عقليا. عامة الناس يعرفون، عامة الناس، روح لكل عامي من الناس، لكل العالم في الإسلام بيقول لك نعم أنا اللي بعرفه يا سيدي، أنا اللي بعرفه هيك، الإسلام هيك. مظبوط ولا لا يا شيخ؟ اللي بعرفه إنه كل الدنيا لازم تعمل بأحكام الإسلام، هذا اللي بعرفه، هذا هو الدين، هذا معلوم من الدين بالضرورة، ككون النبي صلى الله عليه وسلم خاتم للأنبياء، خاتم النبيين، معلوم من الدين بالضرورة. فكل من ادعى النبوة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، حتى وإن قال أنا ملهم وأنا كذا وأنا كذا، كثير من قال أنا نبي بعد النبي، هذا كافر، كافر كائنا من كان. وكذلك كل من أنكر معلومة من الدين بالضرورة فهو كافر مهما أتى من تأويلات. وضحت كيف المسألة؟ والله سبحانه وتعالى أعلم.